طبعا بعد عبد العزيز بن إبراهيم، عبد العزيز بن إبراهيم آل إبراهيم 10 سنوات وكيلا، جاء عبد المحسن بقي 20 عاما، إلا أن هناك مثل صدقة خاشقجي، مثل السيد حبيب أحمد، مثل بعض كبار أهل المدينة هم الذين كانوا يديرون الأمر. في هذه الأثناء كان هناك رجل في المدينة المنورة اسمه الشيخ عبد العزيز بن صالح آل صالح، كان إماما للمسجد النبوي الشريف، وكان رئيسا للمحاكم، جمع المحاكم، وكان قبل الشيخ الزغيبي رحمه الله تعالى رئيس المحاكم، ثم أصبح الشيخ بن صالح. هذا الشيخ بن صالح من عجائب الرجال، يعني وله قوة في الحق، وله مع أنه رجل دولة ورجل حكومة، ولا يعني أحد يستطيع أن يقول غير هذا، أنه رجل حكومة ورجل دولة ورجل مؤيد للنظام السعودي. ولكن هذا الرجل ميزته تكمن في 3 قضايا. نعم. أول شيء هذا الرجل من أهل المجمع، وكان قاضيا، حتى يقال في بعض الروايات أن عبد العزيز طرده لأنه كان ينكر المنكر مثل ابن باز. وسنأتي القصة ابن باز يوم أنكر على عبد العزيز استجلاب بعض المهندسين الزراعيين الأمريكان، وعبد العزيز كيف وظف المشايخ، كيف قمع ابن باز، قمعه برأي المشايخ. المهم هذا الشيخ عبد العزيز بن صالح طبعا من أهل المجمع، ومن العجائب أنه كان يحب أهل المدينة، فلما مات عام 96 ميلادي أو 97 ما في بيت من أهل المدينة إلا بكى عليه. وهذا من الغرائب، لأنه دائما أول ما يأتون المدينة بعض المشايخ من تلك الجهة، حتى سواء حتى من الوهابين أو من المتوهبنين، دائما يعادون أهل المدينة في قضية الموالد والصوفية والكذا والخرافات والبدع، إلا هذا الرجل. حتى قال لأحد المشايخ لم ينكر عليهم ذلك. حتى قال لأحد المشايخ مرة من المرات، قال إذا جئت تخطب في يوم المولد النبوي عن ماذا تخطب؟ قال أخطب عن بدعية المولد. قال لا لا لا, لا هذا الكلام ما هو بزين، اخطب. قالوا أنت يا سماحة الشيخ عما تخطب؟ قال أخطب عن حب النبي صلى الله عليه وآله وسلم، حيث أن هذه الأرضية المشتركة، هذه الكلمة السواء التي بيننا. ابن صالح بالمناسبة حينما خلع فيصل سعودا لم يبايع فيصل ورفض أن يبايعه، قال لا أضع بيعتين في عنقي، مع أنه رجل حكومة. ومن دهاء فيصل وسعة يعني حيلته ما جاء، لو محمد بن سلمان كان جز راسه، ولكن تركه فيصل. فلما جيء بسعود جنازة من أثينا إلى الرياض ذهب وبايع فيصل، قال الآن. ففيصل يعني، ولكن شوف موقف الرجل هذا. جاء مرة كان طبعا الأمير سلطان ووزير الدفاع، وكان النائب الثاني أيامها، فبعض المشايخ في المدينة تكلم عن بعض الجماعات وبعض كذا، المهم وبعض يعني كان عنده يعني نوع من التطرف ضد الشيعة وكذا. المهم فقيل للأمير سلطان، اشتكوا شيعة المدينة انه ترى كذا وكذا وكذا. المهم فجاء هذا الرجل، فبدأ الأمير سلطان يتكلم كأنه فقيه، والشيخ ابن صالح موجود، فلم يتحمل الشيخ بن صالح، فانفجر في وجه السلطان وهو وزير الدفاع، وسلطان ما بسهل طبعا أيام حياة الملك فهد، ذو بأس، فانفجر في وجهه. فقال الشيخ بن صالح لسلطان قد أمام الناس في اجتماع عام في قصره في قباء، قال والله ما سمعت كلاما أسوأ من كلامك في حياتي. يا لطيف، شيء عجيب. يعني يقول، وقالها أمام الملأ، أمام الناس، سنة وشيعة وتجار أهل المدينة. وصوته هذا الشيخ هذا صوته عجيب، يحب الفقراء، يحب المساكين، يحب الأرامل، يحسن إليهم، صاحب صدقات عجيبة. حتى من الطرائف جاء الملك خالد وقال له، قال خذ هذه 2 و3 مليون لأولادك. لا لك يا شيخ. قال أنا ماني بحاجة، أنا عندي الحرم وعندي يعني عندي أموري ميسورة الحمد لله. قال أعطها أولادك. قال روح أعطها أولادي أنت، ما هو بنا أعطيهم، تحسبها علي يعني المقصود. الشاهد، وكان عضوا في هيئة كبار العلماء، طبعا كان لا يحضر، يعني هو ملتهي بالمدينة وبقضاء، يعني رجل عجيب الحقيقة. في برنامجه يصلي الصبح. طيب ومرت هكذا يعني هجومه على الأمير سلطان؟ طبعا أصبح سلطان، أصبح هم سلطان أن يهدئ من روعه. قال يا شيخ أنا لا أقصد هذا الكلام، أنا قال وش علي من قصدك؟ أنا هذا الكلام سيء جدا وكلامك مغلوط فيعني، وهذا من دهاء أيضا سلطان، ويعني يعرف أنه علاقته بالملك. ومن الطرائف فهد طبعا، ومن الطرائف أنه يوم من الأيام أراد الأمير، طبعا نأتي لعبد المحسن، طبعا كان الشيخ بن صالح ممن حفظ حق الأغوات في المسجد النبوي، وهم خدام الحجرة النبوية وأعظم بها من خدمة، وهو الذي يعني جعل، حتى رأيت الصك الذي حافظ فيه على أملاكهم 4 أمتار الصك، الذي كتبوا كل يعني أوقاف الأغوات وحدودها وكذا، وجعلهم هم النظار
قبل أن يأتي الملك عبد الله وخالد التويجري ومتعب بن عبد الله لينهبوا تلك الأغوات بمعاونة طبعا بإصدار أمر ملكي أو أمر سامي أن هذه الأوقاف يجب أن تنزع النظارة من الأغوات وتعطى لوزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد طبعا. ووقع على هذا الصك قاضي المسجد النبوي قاضي المحكمة الشرعية، والذي شهر رمضان مرة في عام تقريبا 96 و97 في المسجد النبوي، اسمه علي السديس شقيق عبد الرحمن السديس إمام الحرم له، هو الذي وقع على هذا الصك ونزع بعد إصدار الأمر السامي نزع هذا هذه الأوقاف من نظارة أو أغوات المدينة المنورة. وبالمناسبة حينما كنت في المدينة وكانت لي قضية، فكان أحد شيعة المدينة بجواري من بيت يعني بيت مشهور من بيوت المدينة الشيعية. المهم أنه هذا الرجل طائفي بشكل عجيب، قال لي اللي هو خصمي، قال له أنت، ما قال له أنت شيعي، قال له أنت رافضي. طب أنت الرجل الآن يعني إذا الإمام علي عليه السلام جاء بجوار يهودي ولم يسأله القاضي أنت يهودي أو مسلم أو ما، لا، فالقوم عندهم طائفية عالية جدا يستخدمون هذا. المهم أن الشيخ بن صالح كان برنامجه بعد أن يصلي الفجر يذهب للمحكمة ثم يبقى قريب الساعة 3 ويحكم بين الناس ويلتزم بدوامه وعمله. وكان حتى هو قاض ومصلح وكل شيء في المدينة، كان هو الأمير في المدينة وهو القاضي، أمره يمشي في المدينة حتى على أمير المدينة. ومع هذا كان هذا الرجل بعد أن يأتي ويصلي العصر في المسجد النبوي، لأنه يعني كان له بيت بقبلة المسجد من البيوت التركية العثمانية القديمة بجوار يعني مكتبة عارف حكمة والمحكمة الشرعية القديمة، كان له بيت فقريب من المسجد، فيصلي العصر ويجلس للناس حتى صلاة المغرب للفقراء والمساكين والإفتاء، وحتى مسائل الطلاق يفتي بها. وقد حضرت بعض المجالس سواء في العيد أو في غير العيد، وكنت أزوره أحيانا في غرفته الخشبية التي تحت المنارة الشرقية الجنوبية في المسجد النبوي. ورجل عجيب متواضع يتعامل مع الأطفال وهو يتعامل مع الملوك، شيء بتواضع عجيب جدا. وأبنائه للأمانة، أبناء هذا الرجل للأمانة هم يعني أخذوا من سمت والدهم، وكان أحدهم عميدنا في كلية الشريعة الدكتور عبد الرحمن بن صالح، وكذلك ابنه صالح، وكذلك ابنه أحمد. الناس المهم فضلاء جدا للغاية، وهم إلى الآن في المدينة وهم يحبهم أهل المدينة، وإلى يوم الناس هذا يذكرون الناس الشيخ بن صالح رحمه الله. المهم نأتي إلى القصة التي ذكرها لي مدير مكتبه في المحكمة. أراد عبد المجيد أن يغلق البقيع ألا يدفن فيه أحد من خارج المدينة، وأراد أن ينشئ أو يعني ينشئ مقبرة أخرى خارج المدينة أو عند ميقات المدينة. فجاء أحد الناس للشيخ بن صالح في جلسته هذه بعد العصر، قال يا شيخ نبي نجيب ولدي ندفنه من جدة، مات في جدة، وندفنه في البقيع ومنعونا. قال من منعك؟ قال منعنا أمير المدينة، يقول إنه ما يمكن خاص إلا مات في مكان يدفن فيه. قال ما يجوز أن يحرم أحد من الدفن في المدينة وفي البقيع، سيما إذا كان من أهل المدينة يعني. هو من المدينة ولكن توفي خارجها. أيوة. فبدأت عبد المجيد بدراسة في أمانة المدينة اللي هي يعني البلدية الأم، يعني البلدية الخاصة يعني خاصة بالبنايات وبكذا وبعض الأمور البلدية والقروية. المهم في الشاهد أنه يعني بعد الدراسات وكذا فنمى أحدهم للشيخ بن صالح أنمى إليه، قال يا شيخ ترى سيصدر الأمر بإغلاق البقيع مباشرة وإنشاء مقبرة أخرى، يعني يجعلونه لخواص البقيع. علم الشيخ بن صالح رحمه الله بهذا، فاتصل على عبد المجيد قال له أنت ما تخاف الله. عبد المجيد طبعا هو ملك غير متوج، فيه قوة الملك عبد المجيد، ولكن طبعا يعني فعل بأهل المدينة الأفاعيل طبعا حتى في تجار المدينة بالمناسبة، كان يجمعهم لشراء اللوحات بالقوة غصبا عنه. طبعا تعرف إذا رفض وهو أمير ممكن له، وبالمناسبة هو من الأمراء الأحرار الذين هربوا إلى مصر في تلك الأيام عبد المجيد، ومع ذلك كان قاسيا على أهل المدينة. طبعا لا طبعا حتى طلال، يعني وش كان طلال اليوم كان في مكة ولا كان عفوا وزير دفاع ولا فمالية ولا معروفة يعني السواليف حقته. المهم أنه قال له الشيخ بن صالح تريد أن تدفن السراق والحرمية بجوار الصحابة وبجوار آل البيت وعلماء المدينة في البقيع، وتخرج أهل المدينة تدفنهم خارج المدينة؟ ثم رفع السماعة واتصل بالملك فهد، فأمر الملك فهد بتوسعة البقيع إرضاء للشيخ بن صالح.